واصدقائي، انتظرونا قريبا ببرنامج تعرف على هايسنز. راح نعرفكم على منتجات هايسنز العالمية واحدث التقنيات والاجهزة المنزلية اللي مدعومة من قبل شركة قيوان جروب. خليكم بانتظارنا، راح تشوفون مفاجآت عديدة بتقديمي اني نورهان خان.